معكم يحيى منور من شركة المهندس منسي امتباك للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث. مكنة لحام سير مستمر بنظام كهرباء 220 اللي هي كهرباء البيت العادية. طبعا المكنة شغالة بنظام اللحام، بتلحم أي نوع خامة معايا، سواء خامة ألمونيا، خامة عادية، خامة شفافة، خامة تقيلة، خامة خفيفة، أي خامة بتلحمها معايا. نظام تشغيل المكنة بقى من هنا، ده الباور الأساسي بتاعها، وده السخانات، ده اللي بيوقف السخانات وبيشغلها، وده التايمر اللي بعير منه الحرارة. الاتنين نفس الوظيفة، بس ده بيقفل ويشغل، وده بعير منه الحرارة الدرجة اللي أنا عايزها. والمؤشر الأحمر اللي معايا اللي فوق بيديني درجة الحرارة اللي هي الحرارة الفعلية اللي في السخان. الزرار ده اللي هو زرار المروحة، بيقفل وبيشغل المروحة. المروحة موجودة معايا هنا، بتبرد الكيس بعد اللحام. وده زرار السرعة، بيزود السرعة وبيقللها. مقدمة لكم من شركة المهندس منسي امتباك للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث. هحط دلوقتي الكيس كده عشان يلحم. دي طريقة شغلها. سخانات واردة. نقلل السرعة شوية، هندخل الكيس فيها كده، كده لسه ايه الحرارة هادية بس لحمت. عايزينها تلحم اكتر من كده، هنزود الحرارة من هنا. احنا دلوقتي عشان بدل ما نزود الحرارة هنقلل السرعة عشان الكيس يقعد مدة اطول على اللحام. هنحطها دلوقتي من هنا ونشوفها. هو ده شكل اللحام بتاعها. مقدمة لكم من شركة المهندس منسي امتباك للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث. نحط خامة تانية. الخامة دي أخف، هنزود السرعة شوية عشان ما تلسعش، عشان الخامة الألمونيا خامة تقيلة. هو ده شكل اللحام، محبب زي كده، موجودة بفرع حدائق القبة، وقطع غيارها كله متوفر بفرع حدائق القبة. مقدمة لكم من شركة المهندس منسي امتباك للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث.